السلام عليكم، واش اخباركم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم طيبه ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفه جديده على قناه دينا شانيل. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تلقاكم في افضل الاحوال ان شاء الله والصحه جيده. اليوم كيف ما كتشوفوا معايا غنقدم معكم واحد الكلاص سهل في التحضير، رائع شكلا ومذاقا بواحد المكونات اللي هي بسيطه، يعني ما كنحتاجوش فيه بزاف ديال المقادير. في الشكل كيف ما كتشوفوا كيجي زوين، تقدروا تقدموه في عرايد لوليداتكم، يعني جا في هاد الوقيته ديال الصهد. وبلا ما نطول عليكم نخليكم مع المقادير وطريقة ديال التحضير في الفيديو. وغنبداو على بركة الله. بالنسبة للطبقة الأولى غنحتاج 2 كيسان ديال الحليب اللي يكون بارد، عندي 2 كيسان ديال اي ياغورت كريمي عندكم، عندي ساشيه ديال لا كريم شونتيي، عندي 2 معالق ديال السكر سنيده، وعندي جوج ديال ساشيات ديال الفلون. يعني اي نكهه بغيتو. انا درت فلون ديال الفاني. غادي نبداو دابا. اول حاجه نخلطوا المكونات ونطلعوا الكريمه ديالنا. غادي نحتاجوا 2 كيسان كما قلت لكم ديال الحليب اللي يكون بارد القياس بالعنبه. عندي ساشي ديال لا كريم شونتيي، تقدروا تستعملوا لاموس. بالنسبه للسكر كيبقى يعني على حسب، انا درت غير جوج معالق، تقدروا ديروا حتى 4 المعالق. الحلاوه كتبقى على حساب الذوق، اللي كيبغي الحلاوه بزاف يدير في 4 المعالق. عندي 2 كيسان ديال ياغورت كريمي، وعندي 2 ساشي ديال الفلون. عندي وحده فلون كراميل وعندي وحده فلون غير ديال الفاني. صافي غادي نطلع الكريمه ديالي. بالنسبه للطبقه الاولى غنطلعها شويه حتى كتولي عاقده. صافي بعد ما وجدت لينا الكريمه بهذا الشكل هكا، نتوما شفتوا يعني ماشي حتى كتطلع تماما، غتولي واحد شويه بحال هكا تعقد واحد شويه. هانتوما شفتوا القوام ديالها كيفاش كيولي. غنجيبوا المول ديالنا. فاش غادي نديروها انا غنديرها في المول. تقدروا تستعملوها في اطباق فرديه الا بغيتو، يعني استعملوها في علب ديروها حتى كتبرد ونقدموها في التقديم نديروها في اكواب فرديه. صافي غنقادها بهذا الشكل هكا. غادي نجيب هنا اي بسكوي عندي، تقدروا تستعملوا لوز، كركاع، شوكولات. يعني انا حاولت انني نبسط الامور ونديروا الحوايج اللي هي اقتصاديه وفي متناول الجميع. وكيجي هذا النوع ديال البسكوي رائع مع الكلاص، غير جربوه فكيجي زوين بزاف. وكما قلت لكم تقدروا تستعملوا لوز، كركاع، شوكولا، يعني اي حاجه كانت متوفره عندنا. صافي غادي ندخلوا المجمد حتى كيتماسك وكيشد في راسو. وندوزو دابا باش نوجدوا الطبقه الثانيه. غادي نحتاج ليها 2 كيسان ديال الحليب بارد، عندي ساشي ديال لاموس ديال الشوكولات، عندي السكر، وعندي 2 كيسان ديال دانون كراميل. صافي بنفس الطريقه وفي نفس الاناء غادي نخلط المكونات كامله وغنطلع لاموس ديالي. عندي 2 كيسان ديال الحليب بارد، ساشي ديال لاموس ديال الشوكولات، غادي نستعمل كذلك 2 معالق ديال السكر كبار، وجوج ديال دانون بنكهه الكراميل. صافي غادي نطلع لاموس ديالي او الكلاص ديالي. بالنسبه لهاد الطبقه غنديرها يعني ما تكونش متماسكه بزاف. صافي كيكون هذا هو القوام ديالها. شو يعني كتبقى سائله واحد شويه، ما نطلعوهاش حتى كتعقد لينا. صافي غنجيب المول ديالي او الطبقه الاولى ديالي بعد ما كتشد في راسها غير واحد شويه.
غادي نضيف عليها الطبقه الثانيه. كما قلت لكم تقدروا تستعملوا هذا في اطباق فردي يعني في بواطات ونديروه في الثلاجه ونبقاو نستعملوه في اطباق فرديه. صافي بعد ما كنصب الخليط بهذا الشكل هكا نحاول نقادو واحد شويه وكندخلوه للمجمد. انا خليته يبات ليله كامله يعني باش ما بقى في المجمد مزيان باش ما كان احسن. صافي بعد ما كنخرجوا من المجمد كيكون هذا هو الشكل ديالو. هانتوما شفتوا كيفاش كيجي الشكل ديالو زوين كيجي مقاد. صافي هنايا غادي نبداو كنزينو. يعني بالنسبه للتزيين انا استعملت الحويجات اللي كانت متوفره عندي، فخديت هنايا شوكولا ذوبتها. صافي وغنبدا ندير خطوط اللي هي عشوائيه ديال الشوكولات بهذا الشكل هكا. هنا عندي شوكولا بالحليب، يعني شوكولاته ديال الدهن، اي شوكولاته ديال الدهن كتستعملوا. انا ذوبتها ودرت بها خطوط عشوائيه بهذا الشكل هكا. بالنسبه للتزيين راه كيبقى اختياري على حسب المتوفر عندنا. هنا كذلك درت خطوط عشوائيه بلا كريم كراميل بالكراميل، ماشي كريم كراميل عفوا، بالكراميل بهذا الشكل هكا، يعني كراميل تحضير منزلي. غادي نحاول نقدمهم لكم فيديو ان شاء الله بهذا الشكل هكا. الوسط درت يعني شوكولا عادي. بالنسبه للتزيين كيبقى اختياري على حسب شنو متوفر عندنا وعلى حسب ذوق كل وحده فينا. دائما كنقولها لكم يعني كل وحده تزين بطريقتها الخاصه. صافي غادي ناخذ هنايا رقائق ديال اللوز افيلي غنديرها من الفوق. يعني كما قلت لكم انا استعملت الحويجات اللي كانت متوفره عندي وكيجي الشكل زويون كيف ما كتشوفوا. هذا هو الشكل النهائي ديالو كيجي راقي زوين. نقدروا نقدموه كيف ما قلت لكم الضيوف ديالنا ما غيحشمناش معهم. رائع في المذاق، زوين بزاف بزاف بزاف. يعني وكيف ما كتشوفوا مقادير اللي هي بسيطه. وهذا هو الشكل النهائي ديال الوصفه ديال اليوم ديالنا. كنتمنى انها تنال اعجابكم وانكم تجربوها وتردوا عليا في لي كومونتير كيفاش جاتكم. نقطعوا واحد طريف باش تشوفوا كيفاش كيجي من الداخل. وهذا هو الشكل ديالو. وبلا ما نطول عليكم، بسلام عليكم، نتلاقاو مع فيديو جديد ان شاء الله ووصفه جديده. في امان الله، بسلام عليكم.